السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتكم ورد وزعفران مع فاطمه. فيديو جديد اليوم ان شاء الله غادي نديكم للبحر. غادي نصيبوا سندويتشات ديال الطفوله اللي كنا كنديو معنا للبحر واللي كيجيو بنان. سندويتشات ديال ولاد الشعب كلشي اغلبيه المغاربه يعني عارفينهم، عارفين البنه ديالهم. غادي نصيبوا معكم بطريقتي اليوم. كيجيو واحد المذاق رائع بزاف، فقط تبعوا معايا عفوا الفيديو وما تنساوش يعني ما تنسونيش من التعاليق ديالكم، راه هي اللي كتشجعني وتخليني نحط فيديوهات الا بغيتو بطبيعه الحال، ولي لايك. وندوزو ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي السردين. دائما السردين خذوا داك الصغيور، الصغير كيكون بنين على داك الكبير. يعني في الاول كنحيد غير الراس والمصيرنات وديك الشوك اللي كيكون ديك الشوكه الكبيره اللي كتكون في الجناب والسنسول وصافي، وكنحطو ما كنغسلوش وما كنحيدش دوك القشور اللي كيكونوا لاصقين على الجلده. في المرحله الاولى ما كنحيدهمش، انا نقول لكم علاش. كنحيد هاد الشوكه اللي كتكون في الجنب، الراس، المصيرنات والسنسول وكنحط. بالنسبه للبنات كندا، حيت كنت درت مؤخرا فيديو بالسردين وسولوني بزاف من خديتو، راه غير كونجلي هذا ولكن ديال المغرب، جاي من المغرب. خديتو مارشي ادونيز، كاينين خنيشات كتلقاوهم في الكونجيلاتور. المهم راه ماشي طري، والسردين اللي كيكون كونجلي كيكون شويه صعيب في التنقيه ديالو وكيتفرتت شويه، غير هي ما ديكونجليوش بالماء سخون، دائما بالماء بارد وخليوه حتى كيطلق مزيان. من بعد هنا غادي نحيد ليه الجلده. كتاخذوا السردين ديالكم وكديروا كتاخذوا السردينه من الوسط، كديروا صبعكم ما بين الجلده وما بين ديك الهبره ديالو وكتدفعوا بصبعكم وكتجروا. المهم نتمنى ان الفيديو، حيت هنا عندي السردين ما طريش يعني كيتفرتت، داكشي علاش. اما السردين ماشي كونجلي كتكون فيه الطريقه سهله، غير كتخشيو صبعكم ما بين الجلده واللحم وكتدفعوا كتجروا، سهله بهاد الطريقه هذه. انا هنا غادي نوريكم فقط بالنسبه للمبتدئات، راه كاين بزاف السيدات كيعرفوا هاد الطريقه. كتجروا الجلده كتجروها بالقشور ديالها. داكشي علاش قلت لكم بلا ما تصدعوا راسكم في الاول تبقاو تحيدوا في القشور وتضيعوا الوقت، هنا كتجروها بقشورها صافي. انا غادي نستمر بهاد الطريقه هذه حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي كامله ديال السردين، ومن بعد غادي نغسلو وغادي نخليوه كيتقطر مزيان مزيان من الماء حتى كينشف. هاد الطريقه هذه ملي كتحيدوا الجلده كيمشي مع هذاك الشوك، ديك الشوكه اللي كتكون في الظهر، والسردين كيتنقى مزيان وكيولي نقي وبيض. هاد الطريقه كنديرها ملي كنبغي ندير طاجين ديال الكفته، كويرات ديال السردين كنحيد ليه دائما الجلده. غادي ناخذ الموس وغادي نقطعو بهاد الطريقه هذه. كنبقى هكا كنقطع فيه حتى غيولي عندي بحال الكفته. ما غاديش نطحنوه في الطحانه، حيت الا مشينا طحناه غادي يولينا خفيف اولا جاري، وحنا ما غاديش نديرو فيه الروز. داكشي علاش هذه هي الطريقه الصحيحه، انكم تقطعوه بحال هكا بالموس، اولا تاخذوا ديك القطاعه ديال القزبر والمعدنوس ديك التقليديه، وهي اللي كان غالبا انا كنستعمل. كتبقاو بحال هكا كديوها كتجيبوها حتى كتحصلوا على واحد كفته اللي ما تكونش جاريه، تكون شاده في راسها، وفي نفس الوقت ما يكونوش طريفات كبار. يعني ملي نتيستيو بحال هكا بيدنا كنجمعوا الكويرات، كنلقاو واحد الكويره اللي ملي كنجمعوها وكنقرصوها ما كتفرتتش. هذا هو القوام اللي خصكم تحصلوا عليه بهذه الطريقه هذه. صافي هنا غادي ناخذ واحد البول باش غادي نتبل هاد السردين هذا. غادي ناخذ واحد الحبه ديال البصله متوسطه مقطعه مشلضه رقيقه بزاف. الا عندكم مثلا كيلو ديال السردين ديروا معاه بصيله متوسطه. غادي ناخذ القزبر والمعدنوس طريين حتى هما مقطعين. جيد واحد 3 المعالق كبار عامرين، وواحد 4 حتى ل5 الفصوص ديال الثومه. السردين كيبغي الثومه بالزيت، وشويه ديال الهريسه، اولا يمكن لكم ديروا السودانيه اللي بغيتو، والحاره كنتوما على حسب الذوق ديالكم. هنا بالنسبه للعطريه
غادي ندير غير شويه الرويز المعلقه ديال الخرقوم البلدي. هنا كاينه العطريه اللي كنكثروا، العطريه اللي كنقلوا باش كيجي داك التوازن وكنخرجوا داك المذاق اللي بغينا. معلقه ديال السكينجبير صغيره عامره، معلقه ديال البابريكا اولا الفلفل الاحمر صغيره عامره، ومعلقه صغيره عامره ديال القزبر حبوب مطحون. وغادي ندير شويه ديال الكمون. بالنسبه للكمون ما تكثروش، انا الكمون كنديرو قل من القزبر، كنكثر القزبر على الكمون. والملح حسب الذوق. وبطبيعه الحال ضروري من عصير الحامض، لان عندنا هنا السردين كيبغي العصير ديال الحامض. وشويه ديال زيت الزيتون اولا الزيت البلديه. صافي. وهنايا غادي نعجن هذا الخليط مزيان مزيان حتى داك السردين كيتشرب ليا ديك البصيله مع قزبر ومعدنوس الثومه والعطريه كلشي. هاد الطريقه البنات راها كتجي بنينه بنينه بزاف. يمكن لكم السردين فحال هكا يعني تقليو بهاد الطريقه كيف غادي نوريكم كيجي بنين. من بعد ما عجنتو مزيان غادي ناخذ بحال هكا كويرات وغادي نقرصهم على شكل خبيزات وغادي نحطهم بهاد الطريقه هذه حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي كامله. هنا انا غادي نطيب هاد السردين في الاير فراير. الا عندكم الاير فراير غادي نديرو فيها. غادي كندهنها غير بواحد معلقه بحال هكا ديال الزيت وكنحط الخبيزات وكنديرهم يتشواو. الا ما عندكمش الاير فراير غادي تاخذوا مقله تكون ما كتلصقش، ديروا فيها شويه ديال الزيت و غادي ديروا الخبيزات ديالكم يتقلاو اولا يتحمروا اولا تقليوه بالطريقه التقليديه. تاخذوا مقله ديروا فيها شويه الزيت. وضروري الا كانت المقله مثلا يعني كتلصق غديروا الخبيزات دوزوهم في الطحين، ضروري في الطحين. غير هو داك الطحين اللي غدوزوا فيه هاد الخبيزات ديروا فيه شويه ديال العطريه باش ما يجيش مسوس، شويه ديال الملح شويه البابريكا، مهم نسموه بشويه ديال العطريه. عاد دوزوا فيه هاد الخبيزات وسوسوهم وديروهم يتقلاو راه كيجيو بنان بزاف. انا غادي نقليهم عفوا غنشويهم بهاد الطريقه واحد 15 حتى ل 20 دقيقه. وغادي من بعد غادي ندوز باش غادي نسم الخبيزات ديالي. هنا الخبز اللي عندي هذا غير كنشريه على هذا الشكل هذا. يمكن لكم ديروه في دي باغيت في اولا باريزيان في هكا في خبيزات صغيورين في بطبوط حتى هو كيجي زوين. خديت شويه ديال زيت الزيتون، درت فيه شويه ديال الهريسه وريقات ديال الزعتر طريه غير الوريقات. نخلط هذا الخليط مزيان وغادي ندهن به غير الوجه ديال هاد الخبيزات هادو باش كيجوني بنان ومنسمين وكيجيو مقرمشين. غادي ندهنهم كلهم وغادي ندخلهم الفران تقريبا غير واحد 2-3 ديال الدقائق. كنشعل عليهم الفران يعني من الفوق من التحت كيتقرمشوا وكيجيو بنان. وهنا من بعد ما تشواو دوك الخبيزات ديال السردين شوفوا كيفاش كيجيو معايا. عفوا كيجيو زوينين بزاف وبنان. يمكن لكم بهذه الطريقه ديروا غير هاد الخبيزات ومثلا مع سلطه دي فريت اولا بطاطا مسلوقه وهانتوما مغدين غدا اللي صيفي خفيف ظريف وبنين بزاف. هنا عفوا الدنجال اللي شاركت معكم في الفيديو اللي قبل من هذا، الناس اللي ما شافوش يمكن لكم ترجعوا ليه. الدنجال حتى هو كيجي بنين. وهاد الصوص حتى هي شاركتها معكم في الفيديو ديال الدنجال انني هادو صورتهم في نفس الوقت. صافي هنايا كلشي موجود عندي. الحاجه الوحيده اللي ناقصه هنا الناس اللي مولفين يصايبوا هاد الساندويتش هي الفلفله مقليه. صراحه غير عكزت عليها وصافي. الفلفله مقليه كتزيدوا واحد المذاق عاوتاني شي حاجه رائعه بزاف. من بعد ما كنخرجوا دوك الخبيزات من الفران كناخذوا شويه من داك الصوص اللي حضرت معكم وغادي ندهنوا بها هاد الخبز. كندهنوه غير من الجهه التحتانيه غير جهه وحده
وغادي نجيبو دوك الكريسات ديال السردين وغادي نستفوهم فوق هاد الخبيزات هادو. هاد الساندويتش راه كيتكال سخون دافي بارد، يعني واخا كيبرد كيبقى المذاق ديالو زوين بزاف. صافي وكنجيبو داك لي غونديل ديال الدنجال وكنحطوهم حتى هما الفوق. يمكن لكم كيف درت انا تزيدوا واحد شويه ديال المعدنوس بغيتو تعطيوه لون. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الساندويتشات ديالنا. كونوا متاكدين الا جربتوهم غادي يعجبوكم بزاف بزاف، خصوصا هاد الطريقه كيفاش يعني ديال الدنجال اللي قليت بها الدنجال، والطريقه كذلك ديال السردين غيجيوكم يعني مذاق اخر مغاير وبنين. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى ما تنسونيش من التشجيع ديالكم، لي لايك ديالكم والاراء والتعاليق ديالكم اسفل الفيديو، لان هي اللي كتخليني نعرف واش الوصفه عجبتكم، واش بغيتوا المزيد من هاد الوصفات. التفاعل في الفيديو هو اللي كيخليني نعرف اشنو النوع ديال الوصفات اللي بغيتو. فهنا كيكون سال الفيديو، كنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في شهوه قادمه. بسلامه عليكم.